هكا هذو سمحوا لي، على كل حال هذو صحاب العلف، صحاب العلف كل مرة نقولها، صحاب العلف هذو لازم تكونوا كاع يد واحدة. خاش علاه عندكم قصة وانا قصة اخرى نضربها بها. خاش كاين اللي يسنى راه راكب وهو في القهاوي يجمع يحوس يسلسلها، لا والعكس، هذا غير بارود راكم راكبين فيه. ما غادي الاولين قال لك اللي عادانا ما كسانا ما عرانا. انا من تروح وتخليني علاه؟ إيه راك راكب معايا كي انا كي هو، كاع غادي نتكفنوا غير كيف كيف. والطعم اللي يلعب فيه هو تلعب فيه انت، كاش واحد اخر غادي يلعب فيه ولا غير كيف كيف. انت ولعبك كيما سا واحد الانسان لغاي قال له لا صبعك عمر normalement، قال له حكم في صبعك normalement انتهاك. كاين واحد المعنى يقول هذه على وسامحوا لي على كل حال، صار لها كيما الحمامة اللي كترعى مع الفرق. قلتها المرة اللي فاتت، حمامه كترعى مع الفرق تاعها ما شبعتش. خاص كان اللي ما يعجبش الزوخ مع العلفه تاعه يبغي يخرج من هي ساعة ولا في ربعتها ولا في cours d'eau تاعها، ما كاش كاع ما يسلكش. هذه الحمامة كتسرح مع الحمام تاعها وجاعت، قالت انا كاع مانيش نشبع في هذا الفرق هذا. خرجت، كي خرجت برك عليها السير يحاوق فيها من يحاوق فيها من، دخلت في شجرة وقال له ما في حجره. كي راح وخلاها ولات له الفرق تاعها. اش قالت؟ قالت والله يا الطايره ما فريقها ربي نشف ريقها، هذا فاني والله يا لي نخص من العلفه، العلفه وقتها والله ما يربح. اش يقعد في علفته. النهار الاول كنت مقحمز يعلموا فيك الرجالة، ونهار اللي بنت زعما فاتك في علفه واحدة اخرى والله ما تربح، اقعد كيما راك. والله العالي العظيم. شوف الاولين وسمحوا لي على كل حال، الاولين يقول لك يروحوا البحار يبقاو المعاير اللي ود الاصل والله لا يبقى اسمه قاضي في علفته لو كان راهي تتجرجر نقعد معاها حتى نموت. هذا ماشي كاسك ما تدي. الشيخ هذا اللي يبدل الوجود الى دعوه شحال بحال نقولوا امين. لا ما نديرش دعوة شر، خبرك عن الله. صلوا على النبي يا جماعة الخير، صلوا على النبي يا جماعة الخير. الشيخ سيد محمد بكبير رحمه الله عليه، هذه كلمة جابها وقع هذه آية. كل يوم موعود كل يوم مشهود، هذه كلمة قالها الشيخ وحنا نزيدوا منها ونعطوا العبرة منها. وسمحوا لي طولت عليكم، هذا كاع في ميزان حسناتكم، هذه نصيحة، هذه كاع في ميزان حسناتكم. الشيخ محمد بكبير كانت حداه الجامعة وكانوا دايرين عارف الحفلة، داروا غنى وطاقوا ديجي وما جايين وفد. كي جا هذاك الوفد جا الخديم تاعه قال الشيخ دعي عليهم الفديده، قال يا رب العالمين فرحهم في الاخرة كما كان فرحهم في الدنيا. هما دايرين غنى هو الزاوية منه، هما جاي هو وزاويه راه توكل كذا من الشيخ محمد الكبير هو ولي الله محمد، ام خرجوا من عندها اولياء. قال له خديم تاع ادعي لهم الفديده، قال يا رب العالمين اسالك الدعاء لهذا الناس، قالوا كيما راهم فرحانين في الدنيا فرحهم في الاخرة. ما يسهله كان راكم فرحانين هنا بقول العياد اقعدوا مع بعضكم الله يرزقكم خير، الله يجعل رب العالمين ان شاء الله يطقطق قل عسل بيناتكم ان شاء الله. خاش علاه ها هو الموسم كمل، الموسم هو كمل. الله سبحانه وتعالى قال وتراه مخضرا ثم مصفرا ثم يصير حطاما. كان لي كذاك في العلفه ما كما تعرف انت رحمه الله عليه، الله يرحمه ويوسع عليه، كان والو. خلوا العرض تاعكم زين مع خياتكم. الله يجعل رب العالمين هذو اللي كانوا مقابلين هذه نار الدنيا الله يبعد بينهم بنار جهنم ان شاء الله. الله يجعل رب العالمين ان شاء الله يقضي لنا الحوائج ان شاء الله. والحاج تاعنا ثاني راه هنايا راه معايا ثاني رب العالمين الله يرضي علينا ان شاء الله. الشيخ تاعي ثاني الوالد تاعه راه كيف.